السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الأعزاء، نستهل هذا الفيديو بالصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا قرة أعيننا محمد ابن عبد الله خاتم المرسلين وسيد العالمين عليه أفضل الصلاة والسلام. تعرض لاعب نيس الفرنسي يوسف عطال المتواجد حاليا بمعسكر المنتخب الجزائري إلى حملة شرسة في فرنسا من طرف الطبقة السياسية والرياضية بسبب دعمه للقضية الفلسطينية. وقد فصل القضاء الفرنسي اليوم الأربعاء نهائياً في قضية الدولي الجزائري يوسف عطال، وأصدر القضاء الفرنسي حكماً بالسجن ل8 أشهر حبساً غير نافذ في حق عطال. وغرمت المحكمة الدولي الجزائري ب45,000 أورو. كما طالبت النيابة الفرنسية عطال ببث قرار المحكمة في حقه طيلة شهر كامل عبر صفحته الرسمية إنستغرام. متمنياتنا بالتوفيق للمنتخب الجزائري في تصفية كأس إفريقيا، ولما لا الظفر باللقب القاري ورفع راية الجزائر لتتزعم كرة القدم